كان قاعدين مع النبي صلى الله عليه وسلم معشر اليهود طبعا مالين المدينة، ونصارى نجران في اجتماع عند النبي صلى الله عليه وسلم. التنازع الأول اللي أنا ذكرته في أول الخطبة كان إن ما جاء به موسى كذب، هذا زعم النصارى، وما جاء به عيسى كذب، هذا زعم اليهود. دلوقتي النقاش والجدال فين؟ وشوف نص الآية بيبين ازاي سبحان الله. فهم يتنازعون أن إبراهيم يهوديا، والنصارى يقولون أن إبراهيم نصرانيا. طب أنتم تتنازعوا في حق لا ليك ولا ليك، لأن إبراهيم أولا كان على التوحيد، ثانيا لم تكن هناك الشريعة التي أهل الكتاب من التوراة، ولم تكن هناك شريعة عيسى. بتزعموا منين؟ يعني موسى بعد سيدنا إبراهيم بكم سنة، وعيسى بعد سيدنا موسى، إزاي تزعموا أن إبراهيم يهودي أو نصراني؟ فأنزل الله سبحانه وتعالى على النبي صلى الله عليه وسلم كلمات يفصل فيها في سورة آل عمران: يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون؟ أما أقول مثلا فلان ده أبويا، وأصلا الفرق عمري بيني وبينه 500-600 سنة، يبقى منين يبقى أبويا؟ فأنا لما أجي أقول أنا تابع مثلا لإبراهيم أو إن إبراهيم يهودي أو نصراني، أنتم ما عندكمش عقل، لأن ساعتها لم تنزل شريعة التوراة ولم تنزل شريعة الإنجيل. فقال الله سبحانه وتعالى وهو يكمل الآيات ويبين بطلان ما هم عليه: ها أنتم حاججتم فيما لكم به علم. يعني كنتوا من شوية بتقولوا إن التوراة هي الحق، والتانيين يقولوا النصارى هي الحق، على الرغم من إن كلامكم باطل، بس دي حاجة أنتم حضرتوها. ها أنتم حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه. يبقى الكلمة دي تفصل إزاي؟ يهودي نصراني مسلم الثلاثة، أي واحد هيكون على ملة إبراهيم ملة التوحيد ينجو. هو بقى من قوم موسى بس متبع سيدنا إبراهيم على ملة التوحيد، أو من قوم عيسى ومتبع ملة إبراهيم ينجو. عشان كده بقول لك إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه. مين اللي اتبعوه؟ هذا النبي والذين آمنوا. يبقى اللي اتبعوه مين؟ سيدنا محمد والأمة المحمدية التي أعزنا الله أن نكون منها. للذين اتبعوا هذا النبي والذين آمنوا والله ولي